ماذا بك يا بقبوق؟ لما أنت حزينة يا ولدي؟ وأنت ألست حزينة يا أمي؟ ماذا حدث يا ولدي؟ ألم يتركنا والدي ويرحل إلى المحيط ولم يرجع حتى الآن؟ أنا لن أسامحه على ذلك. يا ولدي، من الممكن أن يكون منعه شيئا خطير، لا تسئ الظن به. عاد جميع البطاريق الذين رحلوا معه مرة شهور ولم يرجعوا ولم يتذكر أننا نعيش هنا وحدنا. وأنت يا أمي ضحيتي كثيرا لأجل تربيتي حتى كبرت. أنا لا أريده، إنه أب سيء. لا بقبوق، لا أحسن منك هذا الكلام. سيرجع أبوك وسيخذ الذي منعه من لن أنتظر حتى يعود، انتظريه أنت. فأنا سأذهب مع البطاريق في الرحلة القادمة وسأجد لي مكانا بعيدا عن البطاريق الصغار الذين يضايقوننا ويقولون ابن بقبق الذي هرب. يا بقبوق، انتظر يا ولدي. لا يا أمي، أنا كبرت ولن أنتظر. يا عم بطرك، أريد الذهاب معك. أنت صغير يا بقبوق، انتظر يا ولدي حتى يرجع أبوك بقبق، حتى يعود استأذن في الهجرة. لن أنتظر أحد، سأذهب في طريق الهجرة وحدي. لا تتعجل يا ولدي. كلكم تكرهونني ولا تساعدونني. سأرحل ولن أعود. ياه، المياه باردة جدا وأنا وحدي هنا، لا أعرف الطريق. كيف أذهب للمحيط الكبير؟ يا رب ساعدني. أنا كلب البحر المشهور، جدا جدا مغرور، لا أحد مثلي على الأرض أو السماء أو البحور. السلام عليكم. أهلا يا عزيز، لقد جئت إلى هنا مرة ثانية، سأقتلك وألتهمك. يا أمي، يا أبي، من أنت؟ أنا لا أعرفك، لماذا تريد أن تؤذيني؟ لا تعرفني، لست أنت بقبق زعيم البطاريق؟ أردت أن تقتلني وقطعت ذيلي، لابد أن أقتلك. لا لا، أنا بقبوق ولست بقبق، صدقني هذه أول مرة أنزل للبحر وأريد الهجرة للمحيط الكبير. أنت تهزأ بي؟ أنت بقبق الذي قطع ذيلي. انظر إلي جيدا، أنا صغير جدا ولا يفيدك أكلي بشيء. نعم أنت تبدو كذلك، لكن لن أتركك. تعال سأأكلك. يا رب أنقذني. لا تخف، سأنقذك. قد قتلتني يا لعين يا بقبق. من أنت يا ولدي؟ وماذا أتى بك وحدك إلى هنا؟ أنا بقبوق، كنت أريد الهجرة إلى المحيط الكبير. بقبوق؟ إنه اسم عزيز على قلبي، كنت سأسمي ابني بقبوق. أين هو ابنك؟ لم أره منذ أن خرج من البيضة، اشتقت إليه كثيرا، واجهت مخاطرا كثيرة لأجله ولم أستطع أن أراه. أنا أيضا تركني والدي وأنا صغير، حتى أني لا أتذكر شكله. ربتني أمي. ما اسم والدتك؟ بقبوقة. أنا أبوك بقبق، اشتقت إليك يا ولدي، سامحني على الغياب، لقد أبعدتني عنك المخاطر والهروب من كلاب البحر المفترسة، لقد كبرت وأصبحت بطريقا جميلا. والدي، لقد خسرت كثيرا بغيابك، حمدا لله على سلامتك. هيا نذهب لنخبر أمي كي تفرح بعودتك. عاد والدي يا أمي. حمدا لله على سلامتك يا بقبق، اشتقنا إليك كثيرا. وأنا أيضا اشتقت إليكم كثيرا يا بقبوقة.